حسبالك نخاف وما نروح نزور، توقف بالدرب وكلابك تهدهن. جماعية المقابر نصها للزوار، مو انت تردهن ذاك ما ردهن. علي صاير مجاهد لحيتك شبرين، وثياب الغجر للركبة لابسهن. تقطع راشيع وتدعي الإسلام، وبراس الجنان تريد تدخلهن. عبادة حجار الشيعة ليش تقول؟ لأن عقلك حجارة وذني يعقلهن. دقلي شمالك انت من الترم مخثوث، جاي اسجد عليهن ما سجدت لهن، مثل ما حضرتك تسجد على السجاد، شو ما حد يقول لك جاي تعبدهن. قصدنا المحتوى مو بالضريح نبوس، ولا تعني المعادن إن بوستهن، لكن ندري بعلي واقف ورا الشباك وندن الشفايف حتى يختمهن. ينعرفن لأن ما دام مختومات الله يحرم على النار شويتهن. ما تصعد صلاة اللي ينكر الكرار، لأن طرق السما بس علي اللي يندلهن. علي الرد الشمس أكبر جسم بالكون، بس جفوف سائل يعجز يردهن. علي اللبس الخادم ثوب جد من ثوب، وثياب السبل للموت لابسهن. علي لولا علي الكلهن يحلهن كان، وعلي ما يحلهن حيدر يحلهن. خيبر يفتهم، خيبر يفتهم، ما عاندك على الباب، بس يعاندك حيطانة تشلعهن. أسرع منطلق بالدنيا هو الضوء، وانت النور حيدر يعني أسرعهن. ليش تقص راسه عيونه مفتوحات، ما يلحق عليك شلون يطبقهن. لذلك بالحرب يتلمسون الروس من تخطف عليهم خاف قاطعهن. والبطران اجاني يقول لي ليش تزور، ومن يقول القبور تفيد زايرهن. ولك شوف القبب ما بيها ذرة تراب، جبرائيل ينزل بيده يمسحهن. صلوات محمدية.